السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وصفة بروفيسورة أمريكية لخسارة الوزن جامعة هارفارد. البروفيسورة هي مونيك تيلو. قبل عرض هذا الفيديو نرجو منكم أن تضغطوا لايك وكذلك على علامة الجرس وتشتركوا في القناة لتنشروا الفائدة للجميع وتصلكم جميع فيديوهاتنا. العمل على فقدان الوزن قصة حقيقية. مقدمة: العديد من الناس يعانون من زيادة الوزن أو حتى السمنة. إنه موضوع شائع في زيارتي كطبيبة. أعرف أن الوزن الزائد يرتبط بظروف صحية خطيرة، كذلك ارتفاع ضغط الدم وارتفاع نسبة السكر في الدم وارتفاع الكوليسترول، ناهيك عن توقف التنفس أثناء النوم وأمراض الكبد الدهنية ومشاكل الظهر والركبة. قد يقلق المرضى أيضا من مظهرهم، سواء كان المريض عرضة لخطر المشاكل الطبية بسبب زيادة الوزن أو إذا كان هدفا صحيا شخصيا، فإن مهمته هي تقديم المشورة. في تجربتي معظم المرضى يفكرون في فقدان الوزن أو الجراحة فقط كحل أخير. يقولون: أريد أن أنقص الوزن بشكل طبيعي. بمجرد فحص وعلاج أي مشاكل طبية تساهم في تسبب زيادة الوزن مثل وظيفة الغدة الدرقية المنخفضة، متلازمة المبيض المتعددة الكيسات، مرض السكري، أمور أخرى، أو القضايا النفسية، الشره المرضي، اضطراب الأكل، الاكتئاب، القلق. فقد تمكنت من الانضمام شخصيا إلى صالة الألعاب الرياضية وأضفت جلسات لممارسة التمارين مرة أو مرتين في الأسبوع. كلما ازدادت قوتي عضلاتي ازدادت عملية التمثيل الغذائي لدي وتراجع الوزن بشكل أسرع. استغرق الأمر 2 عام، لكنني خسرت 50 رطلا. في السنوات الثلاث من ذلك الحين حافظت على فقدان الوزن في حدود 5 أرطال. ماذا يقول العلم عن تجربتي؟ النظام الغذائي وفقدان الوزن. وقد أظهرت الدراسات أي نظام غذائي سيؤدي إلى فقدان الوزن. وجد الطبيب وخبير التغذية ديفيد كيدز أكثر من 58 حمية شائعة، ووجد أن الأكثر نجاحا من حيث فقدان الوزن الحمية التي تتكون التغذية من غذاء حقيقي، بمعنى أن الحمية عن الغذاء هي بالغذاء الحقيقي، وهي بذلك يعني النباتات والحبوب الكاملة والمكسرات والبذور، وكذلك اللحوم الحيوانات التي تأكل النباتات في الأساس. أغذية أقرب إلى الطبيعة. المفتاح الآخر هو تقليل الأطعمة المصنعة بما في ذلك السكريات والطحين. اتبعت نصيحة كينز. لقد تناولت في الغالب الفواكه والخضروات والمكسرات والبذور والألبان. كان لدي في بعض الأحيان حبوب كاملة مثل الكينو أو الفارو، حتى رقائق الأرز أو الذرة، وبطبيعة الحال علاج في بعض الأحيان، لكنني قللت من السكريات والدقيق بشكل كبير. تغيير السلوك وفقدان الوزن طبعا يأتي بالممارسة وفقدان الوزن. يتبع معظم الناس الحمية لفقدان الوزن الرئيسي للتخلص من زيادة الوزن، حيث يعود الناس إلى عاداتهم القديمة من تناول الأغذية الطبيعية والخضار والفاكهة. وقد وجد الباحثون أن الحفاظ على نظام غذائي صحي ومراقبة ذاتية مستمرة، وكذلك الكثير من القبول الذاتي، فضلا عن ارتفاع مستوى النشاط البدني، كلها مرتبطة بالحفاظ على الوزن. عندما أشعر أنني بدأت في الانزلاق أي التراجع، أبدأ تسجيل الدخول مرة أخرى في الوقت الحاضر. استخدم تطبيقا للياقة البدنية عبر الإنترنت على هاتفي لتتبع استهلاكي اليومية بسهولة أكبر. الخبز الأسود، الشوكولاتة الداكنة دائما في مخزوننا في البيت، وهذا أمر جيد للتمرين مهم أيضا. ولكن في كتابي يتم حساب أي نشاط جسدي بأكمله. يساعدني 2 أو 3 في الأسبوع على الحفاظ على قوة العضلات واللياقة القلبية الوعائية. إذا لم أتمكن من الوصول إلى صالة الألعاب الرياضية فأنا أركض. إذا لم أتمكن من الركض أفعل شيئا في المنزل، مثل 5 دقائق من التحركات في الملاكمة في المكان، أو الرقص حول غرفة المعيشة مثل شخص مجنون مع أطفالي. أصعد الدرج أينما كنت كلما أمكن. أنا أستخدم سلة تحمل في محل البقالة والتبديل من ذراع إلى ذراع أخرى بينما أنا أتسوق. طبعا البقاء في وزن صحي للحياة.
المثل القديم هو أكل أقل وممارسة أكثر، وهذا لا يزال صحيحا إلى حد ما، لكن البشر مخلوقات معقدة نفسيا واجتماعيا، وهذا المثل هو أصعب بكثير لمتابعة ما يبدو. بالنسبة للبالغين العاديين الذين لا يعانون من مشاكل طبية ونفسية، فإن النظام الغذائي المعتمد على النباتات والموجود في الأطعمة والمعالجة والكربوهيدرات والمراقبة الذاتية المتسقة للمقدار والتقدم والغفران للذات عند حدوث هفوات متوقعة، وكلها مجتمعة مع النشاط البدني المنتظم، يمكن أن يؤدي إلى فقدان الوزن مدى الحياة. طبعا القصة الواقعية التي تتكلم عنها الدكتورة هي قبل بضع سنوات شرعت في رحلة فقدان الوزن الشخصية. كنت أعاني من حملين متتاليين، واكتسبت وزنا كبيرا لدرجة أن مؤشر كتلة الجسم لدي كان 30 فوق نطاق السمنة. بعد أشهر عديدة أدركت أن وزن الطفل لم يذهب بعد الولادة، اكتسبت وزنا أكبر منذ ولادة ابنتي. عند هذه النقطة كان لدي مأزق يمكن أن يتعرف عليه العديد من الناس. كنت أحد النساء العاملات مع طفلين تحت سن الثانية. كيف يمكن أن ننقص الوزن عندما يكون المرء مشغول ومشتت؟ ما فعلته كان أساسيا إلى حد ما، وهناك بحث لدعم هذا النهج. إليكم ما نجح معي. لقد استسلمت لحقيقة الأمر أنه استغرق صبري 18 شهرا لخفض الوزن، لذا فقد يستغرق الأمر أكثر من 18 شهرا لفقد الوزن. بقدر ما كنت أعرف عن التغذية شعرت أنني بحاجة للتوجيه، لذا بحثت في مجموعة الأنظمة الغذائية والفلسفات الشائعة. اخترت خطة حمية مغذية متمحورة تتكون من مجموعة واسعة من الفواكه والخضروات والبروتينات الخالية من الدهون ودهون صحية وأيضا منخفضة الكربوهيدرات. كان نظاما غذائيا تجاريا شائعا قمت بتعديله يتناسب مع ما أرغب. لم أشتري أبدا أي من الأطعمة الجاهزة. حصلت على دفتر جيب صغير وبدأت في تتبع كل شيء أكلته، تمثل كل صفحة كمية يومية، وأحصي عدد السعرات الحرارية قدر استطاعتي. مرة واحدة في الأسبوع وزنت نفسي وسجلت ذلك. كانت التمارين في تلك الأيام الأولى تتألف من بعض دقائق فقط من تمارين اللياقة في آخر الليل بعد أن كان الأطفال يذهبون للنوم وقبل أن يستيقظوا مرة أخرى. هذه هي تجربة دكتورة مونيك تيلو. فنرجو منكم أن تكونوا استفدتم من هذا الفيديو، ولا تنسوا الاشتراك في قناتنا وتضغطوا لايك وعلى علامة الجرس لتنالوا كل جديد لصحتكم وجمالكم وسعادتكم. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.